في الفيديو اللي فات كنا بنتكلم عن بلاغ لمن يهمه الامر او بيان لمن يهمه الامر، وكنا اتكلمنا عن الاعلانات والتدليس في الاعلانات، وان ما حصلش تغيير ما بعد الثوره، والحال يعني زاد سوء عما كان قبل الثوره. وبعدين انا فوجئت طبعا ان يعني تصادف ان يكون هذا الامر متوافقا مع ما يحدث عندنا في جامعه عين شمس. فاستدعاني رئيس الجامعه والاثنين النواب بتوعه، وقعدنا نتكلم في مواضيع خاصه باعلان في معهد الدراسات العليا للطفوله، اعلان فيه تدليس كبير، لان هم طالبين حاجات درجات مش الدرجات اللي احنا بنطلبها في الاقسام، او مش محتاجينها في الاقسام ولا من خريج الاقسام عندنا في معهد الدراسات العليا للطفوله. وقعدنا نتكلم، فانا بس بعلق بنقطتين اتنين. النقطه الاولانيه ان انا بشكر رئاسه الجامعه للاستجابه السريعه، انهم بيشوفوا لو في حاجه خاصه من الحاجات اللي ممكن تكون خطا فجابونا وقعدوا استجابه سريعه وقعدوا يتكلموا فيها، فدي نقطه ايجابيه كويسه فيهم. النقطه الثانيه ان انا لاحظت ان رئيس الجامعه ما اتكلمش الا لما الاثنين النواب اللي موجودين حاليا اجتمعوا معاه، مع ذلك ان هم تيم ورك وبيشتغلوا بنظام التيم ورك، وان ثلاثه في على وفاق تام، وانتظر الراجل لحد ما اكتملوا الثلاثه، وقعدنا نتكلم وفتحنا المواضيع كلها. قعدنا قعده مطوله يمكن حوالي ساعه الا ربع بنتكلم في ما يقرب من ساعه، يعني بنتكلم في مواضيع خاصه بالجامعه. فدي النقطه الثانيه اللي انا ازكيها او ازكيهم بها. يعني النقطه الثالثه والاهم ان هم يعني هي دي روح الثوره اللي احنا بنحتاجها، ان هم على تطور تكنولوجي المفروض يكون بعد الثوره. يعني حاجه في الفيسبوك، تابعوا الفيسبوك وشافوا ايه اللي مكتوب، فلما يكون في حد من الادارات اللي موجوده حاليا وتتابع ما يحدث في الفيسبوك اللي وقع حسني مبارك، ويشوفوا ايه اللي بيحصل في الدنيا تكنولوجيا كده، يبقوا اليرت، مش نظام البصمه ونظام الختم وهات لي مش عارف 2 موظفين شاهدين عليها وكل التوقعات دي ما تنفعش لازم الختم النسر عليها. لا، الكلام ده كليب واحد او فيديو واحد ابتدى يتحركهم ويشوفوا الموضوع بيحصل ايه ويتابعوا اللي بيحصل في الجامعه. اتكلمنا عن اللي بيحصل في المعهد عندنا، معهد الدراسات العليا للطفوله، وعرفنا ان الاعلان فعلا فيه تدليس، وان حتى لو كان قانوني رئيس الجامعه قال لا يرجع تاني، والمفروض ان هو يرجع للاقسام، والاقسام تحدد الدرجات العلميه اللي هي طالبينها للوظائف بما يتناسب مع اللائحه او اللوائح الجديده اللي هي بتطبق في المعهد، اللائحه الجديده للمعهد، والاقسام كل قسم يقول هو محتاج ايه، مش فرض عليه ايه. ده شيء كويس، انا شايف ان ده شيء ايجابي وكويس. هيكون ايجابي اكتر لما يتم هذا الموضوع وننتهي منه على خير، هيكون ده فعلا ايجابي اكتر. لكن لو ما حصلش هذا الموضوع، ومع علمهم مع اللي انا بقوله ده، وان احنا قعدنا ساعه الا ربع وما حصلش ان هم نفذوا اللي فيه العدل، لان انا بقول اعلان فيه تدليس، انا بقول فيه اعلان طالبين اعضاء تدريس ومعاونيهم في معهد الدراسات العليا للطفوله، والشروط داخل المعهد مش هيتقدم لنا خالص علاج طبيعي، عشان كده بتقدم لنا 1 علاج طبيعي. طالبين تخاطب 3 درجات تخاطب، انا ما اعرفش طالبينهم ليه، وتقدم 4 تخاطب، يا ده نغنغه يعني ميغه. طالبين سمعيات تقدم لهم 4 سمعيات، طالبين لغه باين انجليزي تقدم لهم 4، وهم عايزين 1. يعني كل الكلام واضح ان هو ما جاش الا اللي عارفين وذوي الوسايط وذوي المحسوبيات واللي معمول لهم الدرجات الخاصه. كل ده طبعا انتبه له، او انا عرفته لرئيس الجامعه والاثنين النواب اللي موجودين، وقالوا حتى لو كان الكلام قانوني لكن المفروض ان هو خطا وهيحاولوا يصححوه، وادونا ميعاد الخميس القادم ان شاء الله ان هم يجوا يقعدوا معانا في المعهد عشان نشوف اعضاء التدريس، مع العلم ان انا مديهم مذكره موقعه من الاثنين الوكلاء و3 اعضاء هيئه التدريس بيقولوا ان هم مش عايزين الاعلان ده متوقفين عنه، لا عايزين الدرجات ولكن بتوصيف للاقسام، ولازم الاقسام كلها تحدد احتياجاتها الفعليه من هذه الدرجات بتخصصات توصيف، مش بيتكتب ان هو عايزين درجه هيئه تدريس ومعاونه. لا، الاعلان ما يتقالش كده، الاعلان يتقال ان انا عايز حد تخاطب، عايز حد سمعيات، عايز حد علاج طبيعي، عايز حد في كذا، ده كامل يتقال وتقدم لنا الناس. طبعا انا بقول الكلام ده، انا عارف ان في يعني الاف من بتوع العلاج الطبيعي اللي كان ممكن يتقدمهم، اللي تقدم لنا 1 بس في الاعلان. طبعا ليه؟ ما حدش في العلاج الطبيعي يقول لك ان الدرجه دي مطلوبه. ماشي، الخلاصه ان احنا بنقول انا بحيي الاداره بتاعت الجامعه اللي انا قعدت معاها ممثلا للمعهد، احييهم اكتر واشجعهم اكتر لو حصل تنفيذ الوعود اللي هم وعدوا بيها. الخميس القادم هنشوف، لو ما حصلش هذا الكلام انا هقف نفس الموقف ده تاني وهحاربهم
تماما في هذا المجال، لان الفساد ما حدش يرضى بيه، وانا اعتقد وامل ان هم كمان ما يرضوش بالفساد زي ما قالوا. وان شاء الله هخليكم على يعني متابعه معايا باللي بيحصل، ويا ريت المنيا تعمل نفس الكلام في الدرجات اللي بتعملوها اي حته في مصر بتنزل اعلانات، تشوف وتتقي ربنا شويه في الاعلانات اللي هم بينزلوها. شكرا جزيلا.